التكفل بضحايا حوادث السير للسيدات والسادة النواب المحترمين من الفريق الاستقلالي للوحدة والتعادلية، فألحدهم الكلمة، تفضلوا السيد النائب المحترم. السيد الوزير، تعرف بلادنا من حين لآخر حوادث سير مؤلمة يذهب ضحيتها أبرياء تترتب عنها خسائر جسيمة في الأرواح والجرحى، حيث غالبا ما يضطر إلى نقل المصابين إلى أقرب مكان للحادثة، وأحيانا يجد هؤلاء المصابين أنفسهم في وضعية مزرية بسبب قلة الأطباء وانعدامهم خاصة الأطباء المتخصصين، وكذا ضعف إن لم نقل انعدام التجهيزات الضرورية لتقديم الإسعافات الأولية كما حدث في مستشفى إقليم الصويرة، وشكرا. الكلمة لكم السيد الوزير للجواب تفضلوا. شكرا السيد الرئيس، فالخصاص كاين اللي جاوبت دابا على السؤال لا فيما يخص الموارد البشرية ولا بالتجهيزات ولا ما يخص الحكامة والتدبير ديال القطاع ما عمرو نكرناه، ولكن اللي ما متفقش معاك أنه خذيتي كمثال الصويرة، أنا كنت حاضر في 2 الحوادث لا الأولى ولا الثانية، ملي تنقرا السؤال ديالكم السكانير ما خدامش، laboratoire المختبر ما خدامش، وهاذ الشي كل شي ما كاين منو، السكانير أنا حاضر، هاذ أخيرا الدري اللي كان في الحادثة الأخيرة عندو عام درنا ليه السكانير، 4 آخرين درنا لهم السكانير، يعني كلهم وجاو 2 المروحيات وحدة ديال وزارة الصحة وحدة ديال القطاع العسكري اللي خذينا فيهم اللي كانوا ضحايا كبيرة ديناهم لمراكش، يعني ما لقيتش أنا ما عندي حتى شي علاقة مع هاذ الشي اللي تتقولوا، شكرا السيد. الكلمة لكم السيد النائب للتعقيب. كنشكروك السيد الوزير على الإجابات ديالك، واش فراسك السيد الوزير المستشفى ديال تمنار الإسعافات الأولية في هذيك الحادثة سير دازوا على الضو ديال الشمع، فراسك ولا ما فراسكش؟ فراسك بأن السيارة الوحيدة ديال الإسعاف اللي تابعة للسبيطار واقفة شهرين هذه على قبل البنوات، وهذاك المستشفى ديال تمنار السيد الوزير سألناكم شحال من مرة وخرجت لي الميزانية الحكومة السابقة 30 مليون ديال الدرهم، فين هو؟ كتسناو فيه السيد الوزير، كتعرف بأن ذاك المستشفى راه كيضم 27 جماعة. السيد الوزير. وثانيا السيد الوزير، الأسئلة الكتابية اللي كنصيفطوا لكم كتجاوبونا على طريقة الإنشاء، لأن حتى الجواب اللي كتجاوبونا ما كتعرفوش علاش كتسينيو. لأنه السيد الوزير لقينا الجواب ديالكم، اللي عندنا نفس الجواب عند نائب برلماني معنا، يلاه محيد على السمية من الفوق ولا علاقة له بالإقليم. وكنظن واقيلا ما كنتابعوش السيد الوزير هاد الأجوبة هذه. ثانيا السيد الوزير، المستشفى الإقليمي ديال إقليم الصويرة، حنا كتقول لي السكانير كاين، بحال حنا جينا كتبنا السؤال وكذبنا عليكم. وثانيا هذاك المستشفى اللي تحدثت ليه، حنا ما بقينا كنطلبوا منكم والو، كنطلبوا عليك المشاريع اللي برمجتها الحكومة السابقة تخرج.